ولا يخرج شي واحد يبرد علينا، ولا يخرج شي واحد يشرح لنا. هذا شنو سميتو؟ ياسين العمراني ولا شنو سميتو؟ ما دواش على غلاء الاسعار، هذا شتو ما دواش على الطبقة الهشه، هذا شتو ما دارش الصوت ديالو لصوت الفقراء، صوت الشعب. اخويا العامري انا بغيتك تشوف هذا الفيديو جاوبني. اخويا قال لك ولو كلمة طيبة، قول ولو كلمة طيبة، قولها ما قلتي والو يا خويا. دخلت تقول البارح انا اللي فيه السكر ما خصوش يصوم رمضان. اش غندير انا بهذا الشيء اخويا العامري؟ دابا انا بغيت نعرف كيفاش غيصوموا المغاربة رمضان والبطاطا دايرة 400 ريال، كيفاش غيصوموا رمضان المغاربة ومطيشه دايرة 600 ريال. شي اللي خصني نعرف انا دابا، انا ما خصنيش نعرف واحد فيه السكر ما غيصومش رمضان، داكشي عارفينو حنا. فينك اخويا ما دويتيش؟ والله نقول لكم شكون اللي دار غلاء الاسعار ما غادي تيقوني، وهذا الهضرة اللي غنقول ما غيقولها حتى شي واحد في المغرب، الهضرة اللي تنقول حقيقية 100%. يخرج شي واحد يقابحني، ها هما اللي داروا غلاء الاسعار. هادو اللي مشاو لل finale ديال كاس الاندية، هادو اللي تيمشيو لل terrain وتيشري ورقة وتيدخل يتفرج. غتقول لي لا الكره ما عندها حتى شي علاقة، غنقول لك ملي انت قادر تشري ورقة وانت يا قادر تمشي لل terrain وانت قادر تمشي تتفرج في الكره وانت ما عند امك ما تاكل، غتقول لي لا انا عندي ما ناكل. اذا انت هو اللي تتمشي تشري مطيشه ب 400 ريال. شوف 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 هادو 80,000 واحد اللي غيمشي اليوم لل finale واللي كان في ال demi-finale، هادو هما اللي رجعوا المغرب هكا، هادو هما اللي تيشريو مطيشه ب 400 ريال. حيت انا ملي غدير 400 ما غنشريهاش، ولكن هذا غيشريها. انا ملي غدير البطاطا 10 دراهم ما غنشريهاش، ولكن هذا غادي يشريها. هضره قاصحة، ولكن هذا هو الواقع اخوتي. حنا شعب منافق، شي 80% اللي في ال terrain اقسم بالله ما ضروا غلاء الاسعار، اقسم بالله تا منافقين. ويخرج شي واحد في ال terrain، يخرج شي واحد في ال terrain فهادو يدير فيديو ويقول لي لا انا ضارني غلاء الاسعار ومشيت لل terrain نتفرج نديفوله. تا كيفاش غديفوله وبنادم تيموت اصاحبي بالجوع؟ تا كيفاش غديفوله وبنادم ما لاقي ما يشري تا مطيشه، ما لاقي ما يشري، ما عنده حتى 600 ريال يشري بها غير نص كيلو بطاطا ونص كيلو مطيشه. قول لي انا غنديفوله. شتي التناقض كيدير بنادم اصاحبي واسع الله فيه العظم، وتقول لي لا راه تا انا ولد الشعب وتا انايا ما عنديش باش نشري، وانت ما عندكش باش تشري وعندك باش تشري ورقة ديال ال terrain. ما عندكش باش تشري بطاطا ومطيشه وعندك باش تدخل ال terrain. اخوتي هذا هو الواقع. هادو هما اللي داروا غلاء الاسعار، هادو هما دوك 40% اللي تنقول لكم الحاسين الكابا. حيت المغاربة اللي بغيتو نفرقهم لكم، ها انت 10% ديال ولاد الشعب و40% ديال الشفاره و50% ديال الحاسين الكابا. هاد التفريقه ديال ولاد الشعب هي هادي من الاخر. sécurité، sécurité غادي تشوف الفيديو ديالي هذا، انت اللي تتشد 1500 درهم للشهر، تشد 30000 ريال، شنو غادي دير ليك؟ عندك جوج ولاد ولا 3 الولاد وعندك مرتك وعندك امك وباك وتابعك الماء وتابعك الضوء وتابعك الكرا، عاد باش يزيدوك يا خويا بغلاء الاسعار. اقسم بالله لا ما كاينه حتى هذه ما كاينه في حتى شي دولة في العالم. sécurité 30 يوم وهو تيعس ويعطيو 1500 درهم حشومه، وعاد باش خصو يوكل مع الكلب. sécurité تيوكل الكلب اللي تيعس بيه، هذيك 1500 درهم شنو غيدير بها؟ غيعطيها للكلب ياكلها، ولا غادي يعطيها لولادو، ولا غيدير بها الماء والضوء، ولا غادي يدير بها الكرا؟ بغيت غنفهم انا. وعاد زادونا بغلاء الاسعار. فين هما اللعابه ديال الكره؟ تيحيد هاد النضاضر هادو. فين هما اللعابه الكره؟ فين هما اللعابه ديال البطولة كاملين؟ بلا ما جبت حتى شي فرقه. لعابه ولاد الشعب اللي خرج من حي فقير ولعب كره وربي سهل عليه، ولو واحد خرج دار فيديو. فين هما دوك اللعابه اللي مشاو مع المنتخب الوطني ديال البطولة الوطنية؟ ولو خرج فيهم واحد فيديو ودوا على غلاء الاسعار، حتى شي واحد ما دوا. باش عرفنا حنايا كما تنقول لكم اخوتي، حنا شعب منافق، سهل عليه الله وربي سهل عليه، ما يدويش عليك انت. كل تيقول راسي يا راسي، هذا هو الواقع. اخر فيديو غندوي فيه على غلاء الاسعار هو هذا. كل واحد يقابل الحياة ديالو ويقابل ال contenu ديالو، وتا انا غنمشي في ال contenu ديالي وغنبدا ندير الفيديوهات ديالي وما بقيتش غندوي على هذا الموضوع. 70 و 80% ديال المغاربة اللي كان تيمشي ب 100 درهم وب 70 درهم و 50 درهم وبالقفه ديالو خاوية وكيجي بها عامرة. غير هذه واحد العامين ولا 3 سنين هادشي كان تيوقع. دابا حنا غاديين وحنا كنطلعوا. اذا واللي كيزيد يكمل علينا هو ان حنا جالسين كنتحرقوا في هذا الشيء هذا، والحكومة ولا يخرج شي واحد يبرد علينا، ولا يخرج شي واحد يشرح لنا، ولا يتجرأ شي واحد يقول لنا ها شنو. هاش الصعوبات اللي لقينا، راه حنا ما قدرناش، راه الغالب الله، راه تقهرنا، حتى حنا حكومة تقهرنا. ها دابا المواطنين ما ينعسوش؟ لا، خص المواطنين ينعسوا، خص الحكومة اللي ما تنعش. علاش؟ لان خصها تبات في الليل كتخمم اشنو غتقترح لينا غدا باش حل هذا المشكل وتوفر لنا البطاطا والمطيشه والدنجال والفلفله والبصله. واش شي حاجة كثير هادشي اللي طلبنا حنا ان ترجع هادشي للاثمنه العادية. اذن فين هو الذكاء ديالكم الحكومة؟ فين هو الابداع ديالكم الحكومة؟ فين هي الاستراتيجية ديالكم الحكومة؟ فين هي بعد النظر ديالكم الحكومة؟ فين هو المخطط الاخضر الا ما وصلناش لهذه النتائج؟ انه واخا تكون ازمة عالمية، على الاقل الخضراء ديالنا، بلادنا كتنتج الخضراء.